عسلامة، ça va؟ لاباس؟ لاباس؟ شكرا، الحمد لله، انت لاباس؟ ردوا بالكم على ال stock غادي. لا لا، ما تخافش ما تخافش. لا، حبيت ناخذ عندكم ال T9 جديد ولا جبتوا منه؟ نجم شنو باش تخلصوا بالفلوس؟ باش تخلصوا، نجم تعطيني واحد مسالشة؟ merci. ça va عزيز؟ لاباس عليك؟ تحت لاباس؟ اي، ما تخافش، نخلص، بدينا ما تخلص. تخلص. مش كالعاده. لا لا، ما تخافش، لاباس لاباس. باهي انت T9 عندكم؟ شنو رايك؟ راي باهي، d'accord، راي باهي، ميرسي. شفتوا انت ولا؟ حلو بصراحة. Tactile، Wi-Fi، 3 ميجا بيكسل. باهي، هكا هو، ميرسي، بسلامة. لا بحق، لا نوريك حاجة، تجيب نوريك حاجة، تحب نوريك حاجة؟ هاي، لا بحق بحق، لا تخليها عندك لحظة بركة، فسألك حاجة صغيرة. باش نتصور باش نسألك سؤال نتصورك عمرك فكرت فيه. لا بالحق، تبعني. أمبولة عادية. باهي، علاش بالحق هذايا نتصور ما فكرتش فيه حتى مرة، علاش كل ما ننفخ أمبولة برشا تطرشق؟ حسب رايك. تعبى بالهواء يولي ياسر عليها. يولي ياسر عليها تطرشق. هو خاطر يقولوا هكا، خاطر les atomes اللي موجودين، معناتها القوة تاع les atomes الموجودين على ال surface نتاعها تكونوا يضعفوا، donc وقتها هي تترشق كي ننفخوها برشا. باهي. تفلسف عليا برشا. لا لا، بالحق، لا والله هكا يقولوا. نسمع فيك. لا، القوة اللي بين كل atome معناها اللي على ال surface نتاعها تضعف. باهي، وهي مادام توا معناتها منفوخة بالكدا، donc les particules معناتها نتاعها ضعاف. وانا باش نغتنم الفرصة باش نحاول ندخل التليفون في وسط l'ampoule. شنو رايك؟ ها؟ نجربوا؟ باهي. ها؟ Bon، ما فهمتش حكاية ال particules اما فهمت. بركة نحاول نخرجوه. Voilà، merci، تو ناخذوه. كاسة من هنا. حق الفرجة عاد بلاش. نزيد نفرزك تكرت عاد كالعادة. نتاع كارت. باهي باهي. استنى، قبل كل شيء ذاك ال portable. ما ننساش، لا لا، ما ننساش ما ننساش. Donc باش نخرج عندي اوراق عاديين تنجموا تشوفوهم. C'est bon، خذ ورقة اللي تحب عليها انت، اللي تعجبك. باهي، هذيك عجبتك؟ Voilà. باش نحل اوراق كيما هكا، وريها الكاميرا بالكدا. C'est bon، نعاود ناخذها وما نشوفهاش، انا نحطها فوق يدي ومن بعد نشوفها. تحب نشوفها؟ انا خيط نشوفها، هي مسالش. اي باش تقول. هذاك حتى نطلعها. طلعها انت، تحب تطلعها بالحق؟ C'est bon. باهي، donc ورقتك في الوسط، as de pique. باهي، باش نحط لهنا. انت قلت حتى انت باش تطلعها، مش انا باش نطلعها راه. Donc باش ناخذ الباكو هذايا باش نحطهم في وسطي كيما هكا. باهي، تشد الباكو كيف يعني زيدين من هنا من هنا، وقول اسم الورقة نتاعك وحاول فكر فيها وارخف بشوي بشوي الباكو، ما تكبس عليه. اسم الورقة نتاعك شنو؟ As pique. As pique. As de pique. سايب الباكو بشوي بشوي، سايب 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 سايبه بزيد اكثر، وورقة واحدة تطلع. ما نعرفوش عاد شنو ورقتك نحن، هكا ولا as de pique. Bon، تنجم تخلص التليفون. يعطيك الصحة عليك، ميرسي خويا. اي خلصوا التليفون. عايش خويا، ميرسي، عايش. تشاو.